مصممين كتير لما بيبقوا لسه بيتدربوا ويتعلموا او حتى لما يجوا يبدأوا الشغل بيبقى عندهم غلطات كتيرة منتشرة جدا في التصميمات بتاعتهم، وممكن ما ياخدوش بالهم منها غير بعد شهور او سنين من التعليم، وممكن على حسب حظهم اذا كان حد عرفهم عن الغلطات ديت او لا. طبعا الغلطات ديت منتشرة جدا وسط المصممين الجداد، حتى بعض المصممين القدام اللي عندهم خبرة اكتر في السوق ما بيبقوش ممكن مسيطرين على كل الغلطات ديت بنسبة 100%. الغلطات ديت طبعا هتضر بالكارير بتاعك وهتمنعك انك تتطور اسرع او تتسلق الكارير لادر بتاعك اسرع. ممكن بعض الكلاينتس الهاي اند اكتر اللي بيبقى عندهم خبرة او نظرة احسن للتصميم بسبب انهم اشتغلوا مع مصممين اكتر قبل كده، لو خدوا بالهم من غلطات زي كده في الشغل بتاعك يلغوا التعاقد معاك. فلتجنب المشاكل اللي زي كده وعشان تقدر تتسلق الكارير لادر بتاعك بشكل اسرع وبروفيشنال اكتر، عملت فيديو عن اكتر 10 غلطات منتشرة ما بين المصممين الجداد. ان شاء الله هشرح الغلطات ديت بشكل بسيط وسهل وسريع على قد ما اقدر علشان تحصل على اعلى استفادة ممكنة من الفيديو دوت. اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة فات جرافيكس. امير هوست عز حجاج، ويلا بينا. اول غلطة، مفيش بريف. البريف في الجرافيك ديزاين هو وصف تفصيلي بيتقدم من الكلاينت او بيتاخد من الكلاينت وبيتقدم للجرافيك ديزاينر، هدفه تحديد الاطار العمل العام للمشروع وانه يوفر كل المعلومات اللي الجرافيك ديزاينر محتاجها عشان يشتغل على المشروع ده. البريف بيساعدك تفهم الاهداف بتاعه الكلاينت بتاعك، الجمهور اللي بيستهدفه الكلاينت، وكل حاجه تانية انت محتاجها بالتفصيل. من اهميه البريف ان هو بيضمن ان في وضوح ما بينك وما بين العميل، وانتوا الاتنين على طول فاهمين بعض وعارفين ايه الهدف النهائي. طبعا بيقلل الوقت والمجهود اللي انت محتاجه عن طريق تقليل عدد التعديلات اللي انت هتحتاج تعملها. من الاخر هدف البريف بكل بساطة ان هما ورقتين بيساعدوك تفهم دماغ العميل بتاعك علشان تقدر تطلع الحاجة اللي هو عايزها. اسهل حل في الموضوع دوت هو انك تجهز البريف الخاص بيك لو انت الشخص المسؤول عن انك تاخد البريف من العميل، او ممكن حتى بكل بساطة تجيب تمبلت جاهز لبريف من على الانترنت، في منها كتير جدا، تختار بس الاوبشن الكويس اللي هيناسبك اكتر. لازم تعدي على البريف واحدة واحدة مع العميل، حتى لو مش انت اللي كاتب البريف دوت او مش انت اللي واخده من العميل بنفسك، لازم تقعد مع حد يفهمك البريف بشكل اكتر، لان في بعض الاحيان مجرد الكتابة اللي موجودة في البريف ما بتبقاش بنسبة 100% اللي مقصودة او اللي انت فهمته، بيبقى في بعض الغلطات الصغيرة. فعلشان تضمن اكبر نسبة من النجاح يفضل انك تقعد تتكلم فيه مع العميل او مع المانجر اللي خد البريف من العميل. البريف هيحدد لك الاوتلاين بتاع الشغل بتاعك في حدود ايه، وهيحدد لك حاجات كتيرة جدا. في بريفز كمان تقدر تحدد لك حتى الالوان والكالر باليتس اللي انت هتحتاج تستخدمها للعميل، لو العميل حب يحدد حاجة زي كده. يقدر يحدد لك كمان اللوجو تايبس اللي العميل محتاج يستخدمها او يفضل ان هو يستخدمها. ممكن حتى يحدد لك الفونت تايب اللي العميل حبه يضيفه مثلا في الهوية البصرية، لو هو مثلا عميل بيعمل براند ايدنتيتي ولوجو هيساعدك ان هو يحدد اللوجو اللي هو محتاجه باللون اللي هو محتاجه بالفونت اللي هو محتاجه وكل الكلام الجميل ده. كل ده ببساطة بيضمن لك انك هتقدر تفهم العميل بشكل احسن، والعميل هيبقى فاهم هو المفروض يتوقع ايه بشكل احسن. غلطة رقم 2، over complicating the designs. مصممين كتير لما بيبقوا لسه بادئين بيبقوا فاكرين ان هو التصميم بتاعي شكله فاضي، هحط حاجات كتير عشان امليه، كل ما املي التصميم كل ما يبان ان انا عامل فيه شغل اكتر ومجهود اكتر، فكل ما هيبان احسن. دي ما هياش حاجة حقيقية طبعا خالص. مش معنى ان التصميم بتاعك مليان عناصر مختلفة و13 فونت و15 صورة و60 لون ان هو كده التصميم بقى احسن خالص. المفروض في الجرافيك ديزاين تحتضن المينيماليزم. بعد ما تحتضن المينيماليزم وتعرف ازاي الحاجة تبقى مينيمال والتصميم يحتوي على العناصر الأساسية اللي انت محتاجها بس، يعني اتعلمت الرول بتاعت المينيماليزم، وقتها تقدر انك تبدأ تكسر الرول ديت في التصميمات بتاعتك. طبعا الرولز في الجرافيك ديزاين وفي الارت بشكل عام دي حاجة معروفة جدا انك تقدر تتنيها او تكسرها حتى براحتك، بس لازم عشان حد يبقى عنده القدرة ان هو يكسر رول بشكل مناسب ومنطقي لازم يبقى احترف الرول ديت الاول. فلو حابب التصميم بتاعك يبقى ماكسيماليست ودوت الستايل بتاعك، دي حاجة كويسة جدا طبعا، بس هنصح الاول ان انت تبقى متعلم المينيماليزم. وخليكم فاكرين ان التصميم الكويس هو اللي كل العناصر اللي موجودة فيه عناصر اساسية التصميم محتاجها، لو واحدة فيهم اتشالت التصميم كله هيقع. من الحاجات اللي ممكن تساعد في النقطة ديت هي انك تتعلم الجريد سيستمز واللي اوت ديزاين. وبالنسبة للموضوع ده تقدر يساعدك في سلسلة صغيرة انا عاملها اسمها جريد سيستمز، هو كتاب معمول باي جوزيف مولر،
ومنشور على القناه بتاعتي 4 حلقات قصيرين جدا هيساعدوك انك تفهم الجريد سيستمز بشكل كويس جدا. تالت غلطه، تجاهل المساحه البيضاء او المساحه الفاضيه. ديت نقطه شبه النقطه اللي فاتت شويه بس مع اختلاف. النقطة اللي فاتت كنا بنتكلم على زيادة التعقيد في التصميم، النقطة ديت بنتكلم عن المساحة الفاضية والفراغ اللي في التصميم. التصميم لازم يبقى فيه مساحة فاضية. التصميم لو فيش مساحة فاضية العناصر كلها ماسكة في بعض ومفيش أي فروقات ما بينهم أو أي distinctions ما بينهم. ناس كتيرة بتعتمد إن المساحة الفاضية هو اللي اتبقى بعد ما حطيت الشغل بتاعي وخلاص كده، مثلا هحاول ألمها أو أحاول أخلي شكل المساحة مش وحش وخلاص. بس المساحة الفاضية ما هياش اللي اتبقى بعد ما حطيت الشغل بتاعك. الوايت سبيس او النيجاتيف سبيس هي جزء وعنصر كامل وتام من التصميم بتاعك. ما تخافش خالص ان التصميم بتاعك يبقى فيه مساحة وايت سبيس وان هو يبقى فيه مساحات فارغة، ده عادي جدا. المهم ان المساحة الفارغة ديت تبقى انت متحكم فيها بشكل صح وتبقى حاططها بالطريقة اللي انت شايفها مناسبة. ما تسيبش التصميم بتاعك والعناصر اللي فيه هي اللي تتحكم بالوايت سبيس، لا انت اللي تتحكم بالعناصر والوايت سبيس. الوايت سبيس ما هياش نتيجة توزيع العناصر في التصميم، الوايت سبيس هو عنصر كامل انت اللي بتحطه وانت اللي بتظبطه. رابع غلطة، دي حاجة منتشرة جدا مع المصممين اللي لسه بادئين وبتبقى حاجة يعني صعبة شوية، خصوصا لو هيشتغلوا بعد كده مع مصممين تانيين او الشغل بتاعهم هيعدي على مصممين تانيين. الغلطة ديت هو انك ما تبقاش عارف الفورماتس بتاعت الفايلز بتاعتك. مثال على كده انك مثلا تروح جاي لوجو PNG تروح جاي بعته JPEG بالخلفية بتاعته، ان فايل المفروض يتبعت BSD او AI او EBS فايل مفتوح اوبن سورس تروح جاي بعته كJPEG او PNG، او مثلا ان فايل المفروض يبقى فيكتور وانت تروح جاي بعته كفايل راستر كمثلا حاجة لو المفروض تطبع على مقاس كبير. ده هيعمل مشكلة كبيرة جدا في الشغل بعدين، ان الطباعة طبعا هتبقى بكواليتي غير مناسبة تماما. فاللي انصحه في الموضوع دوت انك لازم تعمل ريسيرش عن الفايل فورماتس وحالات استخدامهم وايه انسب استخدام ليهم، ان في فايل فورماتس ممكن يتشابهوا في الاستخدام بس واحد فيهم احسن من التاني في حاجة معينة. وطبعا علشان تفهم الفايل فورمات لازم تبقى فاهم الفرق ما بين الفيكتور والراستر. خامس غلطة، اختيار الوان غير مناسبة. غلطات منتشرة جدا طبعا زي مثلا استخدام الوان متضاربة في التصميم بتاعك، والالوان المتضاربة او اللي فيه هاي كونتراست جدا عالي ما بينهم ما هوش استخدامها مشكلة في تصميم واحد بس على حسب استخدامك ليهم. يعني مثلا لو جبت لونين اللي الكونتراست بتاعهم عالي جدا وحطيت واحد فيهم كخلفية والتاني مثلا لون للتكست او التايبوجرافي المحطوط فوق الخلفية ديت، خصوصا لو التايبوجرافي صغيرة الخلفية دي والتكست دول مش هيتقروا خالص، مش هيتشافوا، وممكن كمان يوجعوا العين لمجرد انك بصيت عليهم ثانيتين او 3. من الناحية التانية من المشكلة ديت خالص استخدام الوان متقاربة جدا لبعضيها ومبقاش فيه وضوح ما بينهم، التكست بتاعك ما بيبقاش ليجيبل وما بيبقاش واضح خالص للقراءة، ويعني مهما البني ادم بص فيه قريب او بعيد مش هيشوف اللي مكتوب. غير التجانس بتاع الالوان نفسه في الايموشنز اللي بتوصل من الالوان. كل لون طبعا ليه سايكولوجي بتاعته، والسايكولوجي دي كمان مش ثابته حوالين العالم كله. الالوان ليها اختلاف في السايكولوجي بتاعها من منطقه لمنطقه. مثلا احنا عندنا ممكن في الشرق الاوسط وكده اللون الاحمر يبقى لون متشائم اكتر، لون حروب، لون نزاعات، لون خطر. بس مثلا في بلاد اخرى زي الصين مثلا اللون الاحمر عندهم هو لون الحظ والسعاده والمستقبل. يعني فالوان ليها معاني كويسه في بلاد، ممكن في بلاد تانية يبقى ليها معاني مش مناسبه. فاساسي انك تبقى فاهم السيكولوجي بتاع الالوان في الثقافات المختلفه، ده غير طبعا انك تبقى فاهم الكالر ثيوري نفسها وازاي الالوان بتتماشى مع بعضها. غلطه رقم 6، عدم تجربة التصميمات على الوسائط المختلفة. مصممين كتار جدا ما يفرقوش ما بين تصميم معمول للطباعة وتصميم معمول للشاشات. وغير كده كمان لو غصنا اكتر هنلاقي شاشات بانواع مختلفة ومقاسات مختلفة وطباعات على اوراق مختلفة باحبار مختلفة ومقاسات مختلفة، من اول ستامب صغير قد كده لغاية الرود ساينز اللي بتبقى موجودة على الطرق السريعة اللي بتبقى احجامها عملاقة ديت. طبعا التصميم اللي هيشتغل في حالة من دول مش هيشتغل في الحالة التانية. ده احنا ممكن واحنا بنتكلم في الطباعة بعيدا عن السكرينز اصلا تصميم بكالر سبيس معينه وتجهيز معين يشتغل في نوع من انواع الطباعه وما يشتغلش في نوع تاني، فما بالك الفرق ما بين الطباعه والسكرينز. مصممين كتار جدا بيعتمدوا على النتيجه اللي طالعه على السكرين من غير ما يجربوا يشوفوها على ارض الواقع. بعد لما بشتغل على حاجه انا عارف انها هتطبع مش هتبقى سكرينز بس، بعد ما اخلص التصميم بتاعها بروح اطبعها بالطريقه اللي هي تطبع بيها المنتج النهائي، واشوف عينه وسامبلز بكذا شكل مختلف
كذا حجم مختلف، وبقعد احكم ما بينهم علشان افهم ايه الاحسن وايه المناسب اكتر في حالة الطباعة النهائية. مشكلة رقم 7: الاعتماد كبير جدا على الترندات. مصممين كتار جدا بيبقوا شايفين ان هو عشان ابقى في احسن مستوى ليا لازم على طول ابقى متابع الترند اللي لسه طالع النهارده واللي لسه طالع امبارح، وابقى ضامنه في التصميمات بتاعتي وعلى طول اب تو ديت في الترندات ديت. ده مش حقيقي. الترندات حاجه بكل سهوله وايزلي جدا تقدر تبقى يعني تو بي اوت ديتد، او حاجه قديمه، حاجه ما بتبصلهاش. بعد كام شهر من دلوقتي ممكن ترند مثلا كان معروف دلوقتي، بعد كام شهر يبقى الترند ده ضعيف جدا ومحدش مهتم بيه. لما يجي تبص له قدام جدا هتحس ان هو لا، التصميم ده مش حلو، التصميم ده غريب، لانه حد خلاص مفيش حد فاهم الترند دوت، مفيش حد عارف الترند دوت عشان يشوف ايه كويس في التصميم بتاعك. تمام. ممكن حد يسالني ليه بيبقى في حاجات مثلا من زمان ممكن يتبص عليها معموله بالستايلات بتاعت زمان وتبص عليها دلوقتي وتبقى لسه شايفها كارت وحاجه كلاسيك؟ لان ديت بتبقى معموله بارت موفمنتس مش ترند. الفرق ما بين الارت موفمنتس والترند هو خط صغير جدا، هما الاتنين نفس الحاجه بس فرق الشهره. الارت موفمنتس هو ترند قعد لمئات السنين، ترند غطى مساحات كبيرة جدا، خرج من مرحلة ان هو اسمه ترند وبقى اسمه ارت موفمنت او حركة فنية. وطبعا شهرته ديت او شهرة الارت موفمنت ما بتبقاش معتمدة على لا شيء، لان اكيد في ترندات كتيرة كانت بتطلع زمان برضو، بس مش كل واحد فيهم بقى ارت موفمنت. الارت موفمنت لازم يبقى مميز في نفس الوقت مناسب ان هو يفضل خالد ومتذكر بعد مئات السنين حتى. فرغم ان الارت موفمنت ممكن يفضل كمان 1000 سنة من دلوقتي لسه حاجة كويسة وكلاسيك ومميزة، انما ترند موجود دلوقتي ممكن حتى كمان على السنة الجاية مش 1000 سنة ولا حاجة يبقى التصميم اوت ديتد وشكله غريب ومش منطقي ومش حلو. وعلشان السبب دوت ناس كتيرة بتقولك المينيماليزم والبساطة احسن حاجة، لان الحاجة المينيماليستيك ما فيهاش ترند، عمرها ما هتبقى اوت ديتد، عمرها ما هتبقى حاجة قديمة. ده الحاجة السادة. مشكلة رقم 8: ignoring feedback أو تجاهل الكريتيك. كمصمم جديد أو كأي مصمم أو أي فنان في أي مستوى لازم يبقى عندك ميزة مهمة جدا، وهو تقبلك للانتقاد بكل أنواعه. في ناس كتيرة بتبقى ديفنسيف لما حد ينتقد الشغل بتاعها ويقولك لأ أنت مش فاهم الحتة ديت، أنت مش عارف الحتة ديت، ده اتعمل عشان كذا، مش عارف ايه. ده طبعا معاك حق، ممكن عادي جدا يبقى معاك حق وانت التصميم بتاعك في فكرة اللي قدامك مش واصله له، دي مش غلطتك، بس لازم يبقى عندك قدرة لتقبل الكريتيزم، لان في اغلب الاوقات اللي قدامك دوت حتى لو هو مش فاهم فهو التصميم مش معمول عشان مصممين تانيين يشوفوه، التصميم معمول علشان في كونسيومر بيس هتشوف التصميم دوت، في ناس مستهدفة هتشوف التصميم دوت، ومش كلهم مصممين. التصميم المفروض يبقى مفهوم للشخص الافريج اللي الداتابيز بتاعتك او البريف بتاعك زي ما اتكلمنا في اول الفيديو بيستهدفه. من الاخر انت عندك ديموغرافيك او نوع معين من الناس بتستهدفها، لازم الشغل بتاعك يبقى قادر يتفهم منهم كلهم بكل سهولة. كل اللي انت محتاج تعمله انك تبقى open minded، ومحتاج تفلتر الفيدباك اللي جالك عشان تعرف لو في حاجة مفيدة ولا لا. زي ما قلنا مش في كل حالة الفيدباك مفيد، بس لازم تاخده كله وتقدر تفلتره بعدين وتستوعب اذا كان الفيدباك دوت فعلا مفيد وعلى بيسز وكلام مظبوط ولا لا. رقم 9: تخطي مرحلة البروف ريدنج. كتير جدا وحتى الآن أنا نفسي بعملها بصراحة وبتعدي مني ساعات، إن أنت بتتخطى مرحلة البروف ريدنج. إيه هو البروف ريدنج؟ البروف ريدنج إن أنت تمسك التصميم بتاعك تعدي عليه كلمة كلمة حرف حرف، تتأكد إن كل حاجة مظبوطة، السبيلنج مظبوط، لو في بانكشويشن تتأكد إنها مظبوطة، كل الكلام دوت يبقى مظبوط وبرفكت. كتير جدا بيبقى فيه غلطات صغيرة في حروف صغيرة أو حرف في نص كلمة كده أو كلمة في نص باراجراف كامل حصلت وانت مش واخد بالك منها، فعليك طبعا انك تمسك الكلمات ديت واحدة واحدة، تقعد تبص عليها تاني وتتأكد ان كل حاجة مظبوطة. واحدة برضو من الحاجات المهمة في البروف ريدنج ان تتأكد من حاجات تانية في التايبوجرافي بسيطة زي الالاينمنت، ان يبقى في الاينمنت عندك مظبوط للبادي اوف تكست بتاعك، وما يبقاش مثلا في حاجة ليفت الاينمنت وحاجه سنتر الاينمنت وحاجه رايت الاينمنت في نفس التصميم يعني. واللي هو كمان مره بالمناسبه حاجه عاديه جدا، في تقدر تشوف اغلبيه مجلات كتيره جدا بتعمل الموضوع دوت، ليفت الاينمنت سنتر الاينمنت ورايت الاينمنت في نفس التصميم.
بس في الحاله ديت احنا بنتكلم على حد ما اتعلمش القواعد ممكن يعمل حاجه زي كده. في التصميم اصلا المفروض كله يبقى سنتر الاينمنت او كله يبقى ليفت الاينمنت. زي ما قلنا لازم تبقى متعلم القواعد وازاي تحافظ عليها قبل ما تبدا تكسر القواعد دي. عاشر واخر غلطه، وهي غلطه ضيعت ناس كتيره جدا من واول وانت في الكليه بتتعلم كمصمم او بتتعلم من نفسك لغايه بعد كده ما تبدا تشتغل، وهي ان ما يبقاش عندك باك اب للداتا بتاعتك. ناس كتيره جدا كانت تيجي مثلا للتقييم في الكليه ويقول لك انا اللابتوب بتاعي مش عارف حصل فيه ايه والهارد اتمسح والشغل بتاعي كله ضاع، مع ان فعلا عاملين شغل طوال الترم وشغل كويس وناس زاد ضمن الدرجه، بس الشغل ضاع خلاص، معوش اي باك اب، معوش اي حاجه على يحط عليها الشغل او حاطط عليها الشغل قبل كده. فالشخص دوت كده خلاص. الشغل بتاعك مش مجرد الشغل بتاعك بس، كمان الاسيتس بتاعتك زي الفونتس اللي انت بتستخدمها، لو عندك باك اوف تكتشرز مثلا، البراشز، كل الكلام الجميل دوت، والجرافيكس والموك ابس اللي انت بتبقى محملها ومحافظ عليها. الحاجات دي يفضل طبعا انها تبقى معاك في هارد مختلف او على جهاز مختلف، عشان لو حصل اي حاجه للفايل اللي معاك او الجهاز اللي معاك يبقى عارف على طول ان عندك باك اب تقع عليه. كده احنا اتكلمنا عن اكتر 10 مشاكل منتشره ما بين الجرافيك ديزاينرز الجداد، وحتى زي ما قلنا بعض الجرافيك ديزاينرز اللي عندهم خبره اكتر بيقعوا في بعض المشاكل ديت كمان. لو استفدت من الفيديو وعايز تدعمني ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وبس كده.